بسم الله على بركة الله. غادي نبدا معكم هذا الفيديو. اول فيديو غادي نحطوه على هذه القناه اللي يلاه افتتحتها، وكنتمنى منكم انكم تدعموني، الله يجازيكم بالخير. وبلا ما نطول عليكم هذا الفيديو غادي نبداو على بركه الله. هذه الوصفه اللي بديت بها افتتحت بها هذا الفيديو هي ان المكونات ديالها موجودين في اي دار، في اي منزل كاينين، يعني بلا ما نستغناو عليها. وفيها مواد اللي هما بساط، ولكن هي جد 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 فعالة، وبلا ما نأكد لكم بأن هي فعالة جدا. جربوها وجاوبوني باش ما كان. مهم غادي نبداو على بركة الله. بسم الله. المكونات اللي في هذا الفيديو، اللي في هذه الوصفة عفوا، كاين العصير ديال الحامض، يعني عصير ليمون، عصير الحامض، نتوما كتعرفوا الحامض وكاين الناس كيسميوه الليمون. عندنا الشوفان، دقيق الشوفان، عندنا الكركم. المهم غادي نبداو على بركة الله. نتوما كتعرفوا ان الشوفان هو من مواد طبيعية وكيحفز على نمو خلايا جلد جديدة، زوين للبشرة، كيفتح البشرة. وعاد الكركم كذلك حتى هو كيفتح البشرة، زوين. المهم غنبداو على بركة الله. هاد الوصفة غادي نبداوها. غادي نديرو معلقة من دقيق الكركم. المهم نتوما غديروا على حساب شحال بغيتو، انا غندير غير شويه شويه على حسب المقدار اللي غنبغي انا باش نوريكم كيفاش ديروا. خص هذا الخليط هذا يجي متجانس، تجي سميتها متماسكه، تجي الخلطه متماسكه، ونديروها على وجهنا. تجي الخلطه متماسكه كما كنقول، خلطوها مزيان، تجي متماسكه بحال هكا، تجي متماسكه جدا. وغادي نديروها على وجهنا، غادي نديروها على وجهنا ونخليوها حتى تنشف عاده حتى تنشف وجهنا. عاده نغسلوا وجهنا بالماء، وكنوصيكم بانكم ديروها مره في النهار، يعني مره واحده يوميا، وغادي تحصلوا على نتيجه اللي هي غادي تعجبكم بالاكيد، وانا متاكده من هذه الوصفه. وكنتمنى انكم تدعموني، الله يجازيكم بالخير.